مدورين كره دابا، يا الجمهور تا هو محمس معاهم وتيعاونهم، مربوحين. مازال مازال، عاد باقي، عاد باقي، باقي جوج. قالها لك الريكو، الريكو قال لك ثلاثة. علي ولدي، علي عيسى. ولعبوا، راه بدينا الميطا الثاني. اخويا حركوا داك الماتش، ما فهمتش والو في هذا الماتش، انا اقسم بالله ما فهمت شي حاجة اصاحبي. لاعبين علينا في البدايه، 6 دقائق الاولى شادين عندنا كره. علي علي ولدي، علي عيسى. كم هذا ويهودي هذا راه ما غيتهنى تيخرج شي واحد بالحمراء. راه ما يمكنش الفرقة كاملة خدات الصفراء، ما يمكنش، ما يمكنش. ما عرفت شنو باغي يوصل، ما عرفت شنو باغي يوصل، شنو باغي يدير للمنتخب والمنتخب كامل. تعطلنا شوية ولكن احنا دخلنا. Let's go، يلا العزاوه جيبوها. اجواء الدراري في الملعب شكوكيه. انا حدايا واحد صاحبي من USA، my friend، وحدايا الحاجه. Let's go Morocco، we win today، let's go. ضروري، فهمني، مربوحه، فهمني، مربوحه مربوحه. شي score، الله يحفظك العز، تحياتي. Oui oui. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بفضل الله. واحد القضية طاريه في ال terrain، العزاوي العزاويات مع الكناجي لابسين الاحمر وحنا لابسين الاحمر، غفلونا في هادشي. ال terrain تيبان لك واحد لابس الاحمر، ال terrain كان خصك تحقق باش تعرف واش كناجي ولا مغربي، فهمتي؟ واخا حنا المغاربة راه مفروزين، عندنا هاد الخضر، mais هما هاد القضية فلتات ليهم، فهمتي؟ دازوا ديك اللعبة من تحت عين السكه، فهمتي؟ والله الاجواء زوينين، ولكن بقات بلاصة السبوعه، حيت الدراري السبوعه هما اللي تينظموا التشجيع وداك الشيء، ما دخلوش حيت كاينين مشاكل ديال التيكيات. Mais السبوعه ولا لا تينظموا داك الشيء، فهمتي؟ كاين ناقص، الله الا كاينه بلاصتهم وبزاف. المهم عزاو العزاويه، جات الدقيقة 29. واش هي انا هادشي بان ليا ولا نتوما تتفرجوا، سواء من القهوة ولا من الدار، بانه كندا هجمة علينا، ضاغطة علينا؟ هادشي في عالم كره القدم، ما تنحملش نحقر شي فرقه، فهمتيني؟ ديما خاصك تلعب مع الخصوم كانها بحال بحال، كيف كيف، فهمتيني؟ وحنا لاحظت واحد اللعيبة في المغرب، ديما مع الفرق الكبار تنكباروا ومع هاد الفرق الصغار تنتعنتوا معاهم، فهمتيني؟ واخا كندا ماشي فرقه صغيره، فهمتي، ولكن بمقارنه بالنجوم اللي عندنا حنا واللعابه ديالنا، حنا راه احسن منهم. وانا هولندا دومينيتيها بتوحل مع كندا، واخا كندا قصات جنوب افريقيا تلقاو معها حنا المشكل، واللي قصاتنا من كاس افريقيا، فهمتيني؟ في شكل. ولكن عشيري داك الشيء عالم عالم. المهم هي كره القدم، ونتمناو ان شاء الله المنتخب يبدا يدير contre-attaque ولعيبة. الدراري بزاف هاد الشيء هذا، 4 صفرات شوط واحد، وناحي والخنوس ما عرفت شكون اخر، راه شي اربعة حنا عطانا صاحبي الصفرة الاربعه. هذا حتى تقول لي السلام عشاك الصفرة، تلبسوا المغربي عشاك الصفرة. واخويا الاربعة صاحبي، 4 صفرات حناق. هذا راه فات هذاك l'arbitre ديال PES، اما l'arbitre تاع PES داك اللي نهضر مع داك الشنوي تاع عشاك حمراء. او اخويا 4 صفرات وعلى ماتش هربة، والله الا الهربة. شحال في l'étranger.